بين هذا الأنام. سكنتم فؤادي ورب العباد، وأنتم منائي وأقصى المراد. فهل تسعدوني بصفو الوداد، وهل تمنحوني شريف المقام؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ما زلنا معكم في هذا البرنامج المبارك بهذه السلسلة، سلسلة إشراقات رمضانية مع الأستاذ الفاضل الأستاذ شعيب قسوم. وموضوعنا في هذه الحلقة إن شاء الله تعالى هو الحب في الله، بدليل حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: الأرواح جنود مجندة، ما تعارف منها ائتلف، وما تناكر منها اختلف. حياكم الله أستاذ. حياكم الله وبياكم. تقبل الله منا ومنكم. آمين وإياكم جميعا. أستاذ، في بداية هذه الحلقة نريد أن نعرف الحب في الله. ربما هذا هو اسم مركب، الحب أولا ثم في الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والعفو عما تعلم، وبعد فإن الله جل جلاله خلق الحب في قلوب الخلق وفي قلوب البشر، حتى أن الله عز وجل قد خلق الحب في قلوب الحيوانات. والحب في تعريفه هو الميل، نعم. الميل سواء قل أو كثر، فهذا يسمى محبة، والمحبة لها درجات. فالحب الكبير ثم الذي يدونه ثم الذي يدونه، أو حب كبير ثم الذي هو أعلى منه مستوى إلى أن يصل إلى قمة المنتهى، العبودية. أي نعم. فالحب الله عز وجل غايته هو العبودية الخالصة، وهذا بالنسبة لله عز وجل. أما بالنسبة للعبد فالعبد يصل إلى الولاية. إلى الولاية. فقد قال الله جل جلاله: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقد جاءت كثيرة هي الأحاديث التي تبين على أن الحب هذا فضل من الله عز وجل عظيم. من ذلك ما أخرجه الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من هؤلاء 7 رجلان يتحابا في الله اجتمع عليه وعليه يتفرقا. وأيضا ما رواه الإمام مسلم في صحيحه ومالك في موطئه من حديث معاذ بن جبل أنه صلى الله عليه وآله وسلم قال: يقول الله عز وجل يوم القيامة: أين المتحابون بجلالي؟ اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. وروى مسلم في صحيحه من حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: يقول الله عز وجل يوم القيامة: وجبت محبتي، يقول الله عز وجل: وجبت محبتي للمتحابين في والمتزاورين في والمتجالسين في والمتبادلين في. نعم. فهذه يعني بعض الأحاديث التي تعلمنا فضل المحبة في الله، فلها فضل عظيم. تظل الناس يوم القيامة على الحر أو من الحر، يوم أن تدنو الشمس من رؤوس الخلائق، يكون هناك خلق من البشر يظلهم الله عز وجل تحت ظله أو في ظله. وهذا فيه وسبب هذه الرحمة هي المحبة في الله عز وجل. وأيضا أن الله عز وجل أوجب لهم المحبة منه جل جلاله، فالله يحب كل من أحب في الله، وكل من جلس في الله، وكل من بذل في الله، وكل من أعطى لله، وكل من أمسك لله عز وجل. وقد جاء أيضا في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ليس منا من لم يحب في الله ويبغض في الله. وهذا ما يسمى عندنا في الشريعة وفي العقيدة بالولاء والبراء. فالولاء هو محبة أهل الإيمان بقدر محبتهم لله عز وجل، فنحن نتعلق بأهل الإيمان تعلقا شديدا، فكلما زاد تعلقهم بالله كلما زدنا نحن تعلقا بهم. والتعلق ليس مذموما إذا كان يوصل إلى الدرجات الخيرة والطيبة، وإذا كان يرفع مستوى منسوب الإيمان. فبعض الناس إذا رأيتهم زاد إيمانك، وإذا جلست إليهم ارتقيت في أحوالك، وإذا سكنت معهم أو إذا جاورتهم حتى في السكنى حسنت أحوالك وأخلاقك. ولماذا؟ أستاذ، حديث النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله إذا أحب عبدا نادى لجبريل أن يا جبريل إني أحببت فلانا فأحبه، فينادي جبريل في أهل السماء أن الله قد أحب فلانا فأحبوه، فيكتب له القبول. هذه العلامة هي علامة الولاية والاستقامة، أم علامة يستطيع أن يحصل عليه أي إنسان؟ هذا الحديث الصحيح رواه الإمام البخاري في صحيحه، ومن هنا نتعلم مسألة مهمة، أن الحب بيد الله جل جلاله، وأن الحب لا يباع ولا يشترى،
فإذا كان يشترى فهو يشترى من واحد فقط، يشترى من الله جل جلاله، وهو منحة سبحانه جل وعلا. ربي سبحانه وتعالى هو الذي يمنحه لمن يشاء من خلقه. ولذلك يعني إذا وجدنا كما ذكرت أنت منذ قليل أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله إذا أحب عبدا فهنا هو سبب المحبة موجود هنا، إذا أحب عبدا وكمال العبودية. نعم. لأنك إذا ذهبت إلى الله وستسير إلى الله جل جلاله، في طريقك إلى الله أنت تمشي لأجل أن تصل إلى العبودية لله سبحانه وتعالى. والعبودية قلنا عنها أنها مقام من مقامات السالكين إلى الله جل جلاله. فالله عز وجل مطلع على أحوالنا، مطلع على أنفسنا، مطلع على قلوبنا، يعلم سرائرنا، يعلم السر وأخفى. فلما علم جل جلاله في ذلك العبد موجبات الرحمة والمحبة أحبه الله جل جلاله. ثم التكريم الثاني بعد محبة الله عز وجل، وهو أعظم تكريم لهذا الإنسان، أن الله عز وجل ينادي لجبريل عليه السلام يقول يا جبريل إني أحب فلان فأحبه. ثم فينادي جبريل في أهل السماء يا أهل السماء إن الله قد أحب فلان فأحبه، ثم يطرح له القبول في الأرض. وإن كان هذا الحقيقة هذا موضوع آخر، لأن هذا الموضوع هذا موضوع شو اسمه، هو موضوع حب الله للعبد. نعم. أستاذ، يعني هذا من غير حول منك ولا قوة، يعني إذا وجدت فلان محبوب من غير حول منه ولا قوة، يعني هو لا شك أن نحن نؤمن بالأسباب، والله جل جلاله هو الذي يسبب الأسباب، وهو الذي يرفع ماهية الأسباب. فسبحان الله جل جلاله، وقلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن كيفما شاء قلبها، كما جاء في الصحيح. ولذلك الله يقلب الليل والنهار، فكيف لا يقلب قلوب البشر التي هي مضغ من لحم. هذا حديث النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. فلذلك الله هو المتصرف في أحوالنا، في مشاعرنا، في وجدان الخلق. والفرق بين حب الناس لله وبين حب الله للناس أن حب الناس يكون بالعواطف والمشاعر والوجدان، أما حب الله للخلق فلا بلا مشاعر والعواطف والوجدان. فالله عز وجل يحبك بهذه الصفة، هي صفة له جل جلاله أثبتها لنفسه بأنه يحب. وسائل حب الله عز وجل، أنا أريد أن يحبني الله عز وجل، يعني هل هناك وسائل يعني موجودة؟ ربما يذكر لسيدنا ابن القيم رحمه الله تعالى أنه قال للعبد ستر بينه وبين الله، فمن كشف هذا الستر معه مع الله كشف الله ستره مع العباد. نسأل الله عز وجل لنا وللمشاهدين الستر. يعني هذا وسيلة من وسائل الحصول على حب الله عز وجل أم لا؟ أولا أنا أحب فقط أن أردك إلى مرسل الموضوع، لأن نحن نتكلم على الحب في الله. نعم. ليس حب الله. الحب في الله. الحب في الله. فالحب في الله هو حب الخلق. أنت تحب إنسان لله عز وجل، تزوره لله. لوجه الله. لماذا تزور أنت فلان أو تعد مريض إذا أصابه مرض، أو تعزي إنسان إذا أصابته مصيبة، أو تعين إنسان إذا أصابه شيء من الفاقة مثلا فتعينه على ذلك؟ هذا سببه قد يكون هي الإنسانية التي تكون بينك وبين الناس، وهذه فطرة من الله جل جلاله. وقد تكون الذي هو الموضوع الآن هو الحب في الله عز وجل. بل بعض الناس من شدة حبك لله أنت تتفكر في مصالحهم التي هم قد غفلوا عنها، وهذا من شدة الاهتمام بالمحب. نعم. والحب في الله هذا شيء عظيم، وله قيمته وقدره، ويكفيه شرفا أن الله جل جلاله قد رفع من قدره. وأن الله سبحانه وتعالى كما جاء أيضا في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال يؤتى بأناس على منابر من نور يوم القيامة يغبطهم الشهداء ويغبطهم الصديقون والصالحون. طيب لماذا؟ فيظن الناس على أنهم هم أنبياء وهم مرسلون، ولكن ليسوا كذلك، وإنما هم أناس تحابوا في الله، تحابوا لله. نقصد بالحب في الله على أنك لا تلتقي مع الناس في طاعة، تحب واحد في الله تحبه على طاعة رب العالمين. انت كتلاقى انت وياه ما تعصيش رب العالمين. نعم. كتلاقى انت وياه تتعاونوا على طاعة رب العالمين. فتحدث بينك وبين المحب هذا وشيجة تجعله دائما إذا غاب عنك يتذكرك، إذا غاب عنك يفكر فيك. طيب لماذا يفكر فيك؟ هل هي مجرد عواطف ووجدان؟ لا، ليس فقط. نعم هي عواطف، ونعم هي وجدان، نعم هي مشاعر طيبة، نعم هي عواطف جياشة، نعم هي عواطف متدفقة في القلب، ولكن لها أسبابها. سببها هو الله جل جلاله، هو الذي جمع بين هذين القلبين. هو الذي جمع، هذا هو السبب على أن نحب فلان لأنه يعاوني نروح نصلي. أنا نحب فلان لأنه يعاوني على الصدقة، نحب فلان لأنه يذكرني بالله عز وجل، نحب فلان بأنه يأمرني بالمعروف، لأنه ينهاني على المنكر. هذا الذي هو الحب في الله جل جلاله. جيد أستاذ، أبدأ من حيث انتهيت. كيف أعرف أن الحب الذي بيني وبين فلان هو في الله عز وجل؟
لا. كيف أفرق أن هذا الحب في الله وهذا الحب غير الله؟ لأنه منسوب كان هناك الإيمان. حب نسب، حب أموال، حب تجارة، نعم لا شك. حب مصالح، نعم. وهذا حب في الله عز وجل. حب في الله تجد تعرف هذا بمنسوب الإيمان. إذا التقيت بإنسان وذكرك بالصلاة وذكرته بالصلاة وذكرته لا بالمعروف، ليس شرط في المسجد أو شيء، ليس شرط أو في المسجد. مدرسة قرآنية، بالعكس، نعم. هو شوف، أجمل شيء في الأخوة في الله والمحبة في الله أن المذاكرة والمناصحة تكون في غير بيت الله عز وجل. أنا عادة المسجد إذا دخلت إليه فقط ستحدثك نفسك بالطاعة وتحدثك نفسك صلي لك ركعتين، اقرأ لك شيء من القرآن، سبح الله، اذكر الله، هذا يكون في المسجد. لكن المبتغى في هذا الذي نذكر في العلاقات الاجتماعية التي يربطها الحب في الله هو ما يكون خارج المسجد. هل انتم تكونوا برا خارج المسجد تتكلموا عن الله عز وجل، تتكلموا عن الاسلام، تتكلموا عن الدين، تتكلموا عن النبي صلى الله عليه وسلم، تتكلموا عن المعروف، تتكلموا عن المنكر، تتكلموا عن الصدقه، عن القران، عن الذكر. اذا كان هذا هو حالكم، اذا كانت العلاقه الموجوده بين الاصحاب والاخوان والخلان مبنيه عاده على هذا الذي نتكلمه الان، هذا تسمى ليس لها اسم الا هذا، الحب في الله. الحب في الله. الحب في الله. في وسائل التواصل الاجتماعي الان مثل صفحه الفيسبوك او تويتر او غيرها، لا شك. هل تعبر هذه عن حب في الله؟ تعبر، نعم تعبر. هو حب افتراضي هذا؟ لا ليس افتراضي، بالعكس. والله تلتقي بالناس، ببعض الإخوة يراسلونك عبر الفيسبوك أو تويتر، فيعبرون عن مشاعرهم ويعبرون عن نصحهم أيضا. نحن لازم بالإشارة ربما يعني صفحة الشيخ من أنشط الصفحات الدعوية ربما. أنا أحب أذكر مسألة مهمة، على أن لا بد أن نعلم أن الحب في الله ليس هو المغازلات. نعم. والمدح والمجاملات. نعم. كما يفهم بعض الناس هذا هو الحب. لا، ليس الحب هو هذا. الحب هو أن تنصح وتخلص في النصيحة. نعم. وتنصح في ستر، لا تعرض، لا تفضح. الحب في الله على أن إذا وجدت صاحبك على خطأ تنقذه، تمد يدك تصوب. نعم. تنعت له، تمد يدك لأجل أن ترشده، تعلمه. فهذا هو الحب في الله عز وجل. هذا التي السؤال ربما، وهذا يدخل حقيقة في حقوق الصحبة والمودة والأخوة بين الصالحين. قول الله عز وجل ربما هذه الآية من الآيات التي تخيفنا إذا قرأناها: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، ثم بعدها يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. يعني يقول غوركم كان فلان موش صاحبي. أي نعم. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاء. هذا العلة. نعم هذه. طيب هذا مشهد قرآني يبين الله جل جلاله فيه على أن هناك من الناس من يتبرأ، بعضهم يتبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا والعذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقد تكلم الله عز وجل على مشاهد كثيرة في القرآن من هذا الشكل، إذ يتبرأ الظالم من يتبرأ كل متبوع أو كل تابع بمتبوع. جيد أستاذ، إن شاء الله تعالى نتابع هذا الموضوع الحب في الله في الحلقة القادمة إن شاء الله تعالى. تقبل الله منا ومنكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا. سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام. سكنتم فؤادي ورب العباد، وأنتم منائي وأقصى المراد، فهل تسعدوني بصفو